سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، فيديو روتين ودردشه في نفس الوقت. اليوم راني ننفض في ال chambre وخرجتها كما راكم تشوفوا. ال matelas كنت وحدي ما قدرتش نرفدها ونخرجها، غير ثما وركزتها على التاقه خليتها تتهوى. بغيت نشارك معاكم الروتين تاع نهار اليوم، كان فيه شوية خدمة وكاع. المهم راني نمسح في السرير من تحت كشرتي لا حاشاكم ولا كش غبرة ولا نمسحها ما نخليهاش. وهنا من بعد ما كنت كملت هويت ال chambre ومسحتها وسيقتها ولات ما شاء الله كما راكم تشوفوا كلشي راني رافداته. وهنا كان نهار تاع برد، وراكم عارفين بلي نهار تاع البرد اللي قرا غير العدس، لوبيا، مرقه بطاطا، مرقه حمص. يا البنات تقولوا لي نتوما ثاني ولا غير انا؟ اللوبيا تاع هذا العام كيما درت معاها ما بغاتش تطيب كيما موالف، تجي محرحره ولا تجي قاصحة. طيب بصح تبقى فيها، يبقوا فيها حبات شوية قاصحين، ماشي كيما كانت تجي هكا محرحره. نفختها غليتها درت لها في الفاره والو ما بغاتش. المهم هنايا راني نمسح في الحيط، بغيت نلصق هادو الملصقات، نلصق فيهم صوالح نعلقهم طاوات ولا اللي خاصها اي حاجة تعلقها في الكوزينة ننصحكم بهم، راهم يلصقوا ما شاء الله. normalement 3 ب 15 mille. شوفوا لصقت فيهم هادو، وهذوك التقابي بلا ما بلحتهم لصقت عندهم باش au moins يدرقوا شوية، وكي ندير لهم ال ciment ما تبقاش باينة هكا من البعيد. هذوك وين راني معلقه يدرقوهم شوية. وهذه تدبيره البنات اللي عندها حاجة باغي تحكها وما عندهاش les produits ولا يديها يضروها من les produits، عليك وعلى صابون الطرف، اي صابون طرف جيبيه وحكي ماعين يا اختي، ماعينك يولوا يبرقوا بريق كما راكم تشوفوا، كان صفر ولا ما شاء الله. غادي نزيد نحكها شوية. المهم هنايا كي نكمل ماعيني وكاع نبغي ندير حاجة باش نتقهوى بيها مع العشية، باه كي نفطر نريح، كي نوض عشية والغدوه الصباح يكون عندي باش نتقهوى. هنا راني نوجد في المبسس باش ندير مبسس تاع الطاجين. كنت درت السميد ودرت فيه، نبغي فيه شوية لحظة غبرة دير وحده البنه شابه. نتوما قولوا لي الوصفة تاعكم اللي تعتمدوها في المبسس تاع الطاجين. au même temps ثاني فطوري راهي يطيب كما راكم تشوفوا، كيكوطه راهي تشنشن قدامي والحال مغيم واحساس ما شاء الله. وهنايا فطوري كان وجد. شوفوا البنات طابت بنينه ما شاء الله، بصح باقيين فيها حبات شوية قاصحين. قولوا لي نتوما كيفاش راكم ديروا لها، ويا درا اللوبيا عندكم راهي طيب ولا لا؟ شفت بزاف les commentaires في الفيسبوك قالت لك العدس واللوبيا ثاني ما بغاتش تطيب لهم، انا راني وحده منهم. المهم هنا من بعد ما فطرت وكملت غسلت ماعين راني نغسل فيهم، وبغيت نشارك معكم يا البنات واحد التعليق شفته، قالت لها وحده تكومونتي لصاحبه القناة، قالت لها صحتكم عندكم كل شيء، هذيك دايرة فيديو روتين. بغيت نحكي لكم يا البنات ما كاش اللي راه عندها كلش في هذا الوقت، كاين اللي راه عندها شوي، كاع راه عندنا شوية شوية، بصح اللي يميز بيني وبين الاخرى كأنا راني قانعة وراضية بحياتي، وهذيك ماهيش قانعة وماهيش راضية، تبان بلي ما راهي كاسبة والو. ما كاش اللي راه عنده كلش في هذه الحياة، وما كاش اللي راه صايبها كما بغاها. المهم هنايا في الليل البنات درت بيتزا، عمرت الحواشي بالفرماج، درت وحده ب la sauce وحده ب la sauce blanche وحده sauce fromage، وحده درتها نص بنص، نص sauce fromage نص la sauce حمرا كما راكم تشوفوا. وهنا الحشايه البنات في la fin تاع الفيديو، نتمنى يكون عجبكم، وشاركوني نتوما كيفاش راكم تفوتوا نهاركم، واش راكم ديروا. هنايا البيتزا من بعد ما قسمتها هذه ب la sauce حمراء جات خفيفة وهشيشه ما شاء الله، وهذه اللي طيبتها نص بنص.